Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, everybody. Today, inshallah, we will begin chapter 2 in The Prisoner of Zenda. Okay? The king and Rosindel stand looking at each other in astonishment for a few minutes. دلوقتي عندنا بقى الملك وراسندل. طبعا احنا قلنا ان هم بيشبهوا بعض تماما like identical twins، زيهم كانهم توأم متطابق، وبالتالي هم اول لما قابلوا بعض كانوا بيبصوا لبعض في دهشة شديدة. راسندل examines the king carefully as Sabt is talking to the king. بينما بقى سبت بيتكلم مع الملك، راسندل قاعد يفحص الملك كويس جدا. Although Rasindel and the king are so like, there are slight differences. دلوقتي بيقول برضو بس على الرغم ان الملك وراسندل يشبهوا بعض تماما، ولكن في اختلاف طفيف، يعني اختلافات طفيفة. Rasindel notices that the king's mouth is perhaps less wide and Rasindel's face is a little thinner than the king. طيب راسندل هنا نلاحظ ان الفم بتاع الملك يعني الى حد ما ممكن يكون يعني اقل شويه او اصغر شويه، فمه اصغر شويه من فم راسندل. وراسندل كمان الوجه بتاع راسندل الى حد ما انحف الى حد ما من وجه الملك. فريتز دوت بقى نفتكر كده مع بعض شخصيه فريتز مين؟ ايوه ده فريتز وسبت من الحراس او اللي هم زي ما بنقول تو سولجرز او فولورز فور ذا كينج. تمام، بيلازموا الملك تماما، وهم الناس اللي هي هتقف جنب الملك وقفه شديده جدا. بقيه القصه عندي فريتز suggests that it wasn't a good time for Rasindel to visit Stralsund. The king seemed surprised by the suggestion. He says what and asks Sabt what he thinks. دلوقتي كان عندنا الملك كان عنده فكرة. الملك ده شخصية طيبة جدا يعني على فكرة، فعشان كده أول لما شاف راسندل حتى اتخض في الأول، اترعب جدا إن هو شبه الملك، لأن هو لو ملك من الحكام اللي هي الظالمين يعني ممكن إن هو يتضايق إن في شخصية ازاي واحد من عامة الشعب شبهه ويتضايق، ولكن بالعكس الملك انبسط جدا، وبالعكس ده دعا راسندل ان هو يحضر معاه الكورونيشن اللي هو حفل التتويج. ولكن فريدز هنا عنده وجهة نظر تانية اقترحها على الملك، قال له ان ده مش وقت جيد يعني لراسندل ان هو يزور سترالسو. بيقول ليه بقى الكلام دوت؟ طبعا الملك اندهش بالاقتراح دوت وقال له رد عليه بالرد ده، وطلب من سبت وجهة نظره في الموضوع. Perhaps it means that the king isn't very wise or that he depends too much on other people's for device. بيقول لي ان الموضوع دوت بيدل على ايه؟ حته احنا ملاحظين الملك برضه ما عندوش القوه ان هو يتخذ القرار يعني ويقول انا هعمل كده، لا هو بياخد راي مستشارين. ممكن ده بيدل على ان الملك شايف نفسه مش حكيم بالشكل الكافي، او ممكن ان هو بيحب ان هو يسال الاخرين، يعني شخصيه ديمقراطيه يعني يسال الاخرين عن النصيحه بتاعته. The king invites Rasindel to have dinner at a small hunting lodge among the trees. طيب دلوقتي الملك دعا راسندل ان هو يجي يتناول مع العشاء في السمول هانتنج لودج اللي هو في كوخ الصيد بين الاشجار. It is Duke Michael's hunting lodge. الهانتنج لودج دوت او كوخ الصيد دوت يمتلكه الدوك مايكل. They are served by Joseph and Johan's mother. هناك بقى مين اللي كان بيخدمهم في كوخ الصيد دوت؟ جوزيف ووالدة جوهان. Fritz and Sabt don't eat very much because they have to get up early the next day. طبعا هو عزم عليهم ان هم كمان بياخدوا يتناولوا معاه الاكل يعني، ولكن فريتز وسبت طبعا ما اكلوش كتير جدا علشان خاطر تاني يوم عندهم كورينيشن، فهم لازم يبقوا فايقين وبصحه كويسه يعني، ولازم يبقوا نايمين كويس. They advised the king not to eat too much, but he doesn't listen to them.
هما نصحوا الملك ان هو ما ياكلش كتير جدا، ولكن الملك ما سمعش كلامهم لان هو كان من النوع اللي هو بيحب الاكل كتير قوي يعني. تمام. خدوا بالكم من حاجه يا شباب ويا انسات، ان احنا نحاول ان احنا ما نعتمدش على الاحداث بتاعت القصه بتاعتي من الدراما اللي هي بتمثل في التلفزيون او على اليوتيوب، او لان فيها كثير جدا من مش هنلاقيها ايدنتيكال زي بالظبط، فيها مغالطات مش زي اللي احنا بنبقى واخدينها في الدراسه عندنا، ما بتعتبرش كريفرنس ليا. اوكي، ما حدش ينفع يعتمد عليها ابدا، يقول انا اتفرجت عليها كمسلسل او اتفرجت عليها كفيلم ويعتمد عليها. اوكي، لازم نقرا القصه او تاخدوا السمري بتاعي دوت ونبتدي ان احنا نعتمد عليه ان شاء الله. At the end of the meal, the servant brings some cakes from the duke. في نهاية الوجبة بقى في نهاية الوجبة وفي نهاية وجبة العشاء ديت الخادم جاب شوية من الكيك من الدوك للملك طبعا وراسندل. The king eats a lot from them and it is poisoned. طيب الملك طبعا اكل كتير جدا بشراهه زي ما احنا متعودين عنه، وحصل له عمليه تسمم. He can't be woken up the next day. ما قدرش ان هو يصحى في اليوم التالي. The king become unconscious and lay on the floor. طبعا الملك فقد الوعي واترمى على الارض. His face was red and was breathing heavily. وشه كان لونه احمر وكان بيتنفس بصعوبه شديده. Sept and Fritz used water to waken Rasindel. The next morning Sept وفريتز استخدموا الميه علشان خاطر ان هم يوقظوا راسندل في الصباح التالي. When Rasindel looks at the king, he finds the king lying on the floor. اول لما راسندل بص على الملك لقى الملك ملقى على الارض. His face is red and he is breathing heavily. زي ما احنا قلنا بقى ان هو الوجه بتاعه احمر وبيتنفس بصعوبة شديدة. When he feels his pulse, اول لما ابتدى ان هو شاف النبض بتاع الملك يعني he finds it weak and slow. وجد ان النبض دوت ضعيف وبطيء. The duke poisoned the king because he hopes that the king will miss the coronation and that he اللي هي means the duke يعني will become the king instead. دلوقتي ايه اللي حصل بقى يا ترى؟ ايه المكر اللي حصل او الخدعه اللي حصلت؟ دوك مايكل سم الملك لان هو كان بيتمنى ان الملك يفوتوا حفل التتويج، وبالتالي ما يلاقوش الملك موجود في حفل التتويج، فمين اللي هيبقى الملك مكانه؟ دوك مايكل. يبقى الملك يتوج ملك على عرش للروري تانية instead of the real king. If the king wasn't present at the coronation, لو الملك ما حضرش الكورينيشن he wouldn't become the king because Duke Michael was waiting for the chance. دلوقتي لو الملك ما حضرش حفل الكورينيشن he wouldn't become the king. مش هيبقى الملك طبعا لان دوك مايكل قاعد مستني الفرصة دي ومترقب لهذه الفرصة. The whole country and most of the army were waiting for him. عندنا البلد كلها ومعظم الجيش كانوا قاعدين منتظرين للملك. Rasindel also poisoned because they have to throw water on his face to wake him up. هل معنى كده ان الملك بس هو اللي تسمم؟ لا، راسندل برضو اخذ جرعة معينة من السم، ولكن كان طبعا بما انه ما اكلش بشراهه زي الملك كان اكول جدا. راسندل تسمم برضو ولكن بدرجه اقل، بدليل ان هم قدروا ان هم يرموا قليل من الماء على وجه راسندل عشان يوقظوه. but he ate only one cake لان هو اكل قطعه واحده من الكيك. so he didn't eat as much poison. ما اكلش كميه كبيره من السم. The king eats more, so he receives more poison. الملك طبعا أكل كتير جدا زيادة عن قطعة، عشان كده استقبل كمية كبيرة من السم. Sept has a plan to save the throne
دلوقتي سبت بقى عنده خطة عشان ينقذ العرش. خلينا نشوف الخطة دي ايه. راسندل would pretend to be the king. عندنا راسندل هنا هيمثل دور الملك لفترة معينة يعني، او هيدعي ان هو الملك، ملك مزيف يعني. اوكي. as he looked like him، لان هو بيشبهه تماما. and spoke perfect German، وان هو بيتكلم انجلش بطلاقة. and then he would bring the king from the hunting lodge، وبالتالي بعد كده هو سوف يحضر الملك من الهانتنج لودج اللي هو كوخ الصيد. راسندل disagrees at first but when he knows that it is necessity. طبعا راسندل في الاول ما وافقش على الفكره دي، ازاي ان هو يمثل دور الملك. الموضوع طبعا فيه شيء من الخطوره كمان، ولكن عرف ان دي ضروره جدا. he agrees، اضطر ان هو يوافق. the king would be dead or put in prison if he didn't do that. طبعا الملك بالشكل دوت ممكن ان هو يموت، يقتل، او ممكن يوضع في السجن لو راسندل ما عملش كده. طيب ليه احنا بنقول الكلام دوت؟ لان طبعا اكيد هو دوك مايكل سمى الملك علشان خاطر الملك بعد كده اول لما هو دوك مايكل بقى يتوج على عرش روريتانيا، ايه اللي هيحصل؟ هيبتدي دوك مايكل خلاص اطمئن ان هو بقى ملك على عرش روريتانيا، هيروح للملك وممكن يخلص عليه نهائي، وممكن كمان ان هو او يسجنه مدى الحياه. ساب suggested hiding the king in the cellar of the hunting lodge to keep him away from the duke's men who would come after. They went away to Stralsund. دلوقتي عندنا سبت اقترح ان هم يحطوا الملك اللي هو مغمى عليه من جرعة السم يعني، او غير واعي، في القبو بتاع كوخ الصيد يعني مكان الصيد دوت، عشان خاطر يخلوه بعيد خالص عن رجالة مايكل، اللي هو اكيد بالضرورة هيرجع تاني من هيروح لاسترالسو دلوقتي علشان خاطر يتوج على العرش هناك by the train not waiting for the duke's guards. طيب دلوقتي قلنا ان هو هيروح هيروحوا دلوقتي اللي هو مين؟ سبت وفريتز وراسندل، هيروحوا استرالسو بالقطر ومش هيستنوا لما يجي الحراس بتوع الدوك مايكل، عايزين يسبقوهم ويروحوا قبل الميعاد. When the guards come, Joseph will tell them that the house is empty. أول لما الحراس يرجعوا بقى جوزيف هيخبرهم إن البيت فارغ دلوقتي. Johan's mother will be locked in the cellar with the king as she overhears the plan. دلوقتي هم يعملوا ايه بقى في جوهانز ماذر؟ جوهانز ماذر هيكتفوها ويحطوها في القبو مع الملك، لان هي تلصصت وسمعت كل الكلام اللي حصل بين الخطه اللي رسموها بتاعه راسندل، ان هو راسندل هيدعي وهيمثل دور الملك. طبعا هي واضح ان هي كانت توكاتيف يعني عموما يعني، فعشان كده هم خايفين منها يعني. They tied her up and look her in the cellar with the king. هم ربطوها وحطوها في السيلر في القبو مع الملك. جوزيف will let her out later. وبعد كده ان شاء الله جوزيف هو فيما بعد اول لما الخطه تتم بسلام يعني هيبتدي ان هو يطلق سراحها. after Michael guards go، بعد لما رجاله مايكل يمشوا ان شاء الله هو يطلق سراحها. at night after the coronation, Sabt and Rasindel will come back and get the king. في الليل بعد حفل التتويج سبت وراسندل سيعودوا and get the king ويحضروا الملك. سبت will take him back to the palace. سبت يرجع بيه يعني للقلعة. and Rasindel will leave the country. وراسندل في الحالة دي سيغادر البلد. جوزيف dresses راسندل in the king's clothes and Sabt tells him the history of the king's life, his family likes, interests, weakness, friends and servants
on their way to Stralsund. دلوقتي جوديث بقى وهو بيلبس راسندل لبس الملك، ابتدى سبت يحكي لراسندل تاريخ حياة الملك كله، العيلة بتاعته، الحاجة بيحب ايه، بيقرأ ايه، اهتماماته، نقاط ضعفه، اصدقائه، الخدامين بتوعه، كل دوت في طريقهم لسترالسون. When Rasindel is in the train, he sees the towers and the houses of the great capital Stralsund. أول لما راسندل كان موجود في القطر شاف التاورز اللي هو الأبراج يعني والبيوت بتاعت سترالسو، مدينة سترالسو العاصمة. When they reach the capital, the first thing they do is to eat breakfast at the train station. أول لما وصلوا كان أول حاجة يعملوها إن هم ياخدوا الفطار أو يتناولوا الفطار في محطة القطر. هنتوقف عند هذا القدر إن شاء الله، وإن شاء الله الأسبوع اللي جاي هنكمل بقية الحلقة بتاعتنا. Thank you. Goodbye. Bye.